اليوم العالم كله رايح باتجاه ثلاث دوائر لا رابع لها في ال20 سنة القادمة. دائرة الإلحاد قاعدة تنمو وبقوة، وعندنا في منطقة الخليج، بس الآن مو موضوعي أتكلم بهالقضية. دائرة الشذوذ والعلاقة المثلية وهدم العلاقة الأسرة المبنية على الرجل والامرأة، هذا ماشي بقوة في ال20 سنة القادم. والدائرة الثالثة اللي هي تقنين الحشيشة والمخدرات، يعني هي الآن حرام ممنوع قوانين وكذا، بس بال20 سنة القادمة حتتغير القوانين إلى أن تكون الحشيشة مسموح فيها والمخدرات قضية شخصية وحرية شخصية، اللي يبي ياخذ، اللي ما يبي ما حد يكلمه. هذا الكلام في ال20 سنة القادم. طيب احنا الحين في الدوائر الثلاث قاعدين نربي عيالنا اليوم، فإذا احنا ما أسسناهم على العقيدة والإيمان وعلى نقوي علاقتهم برب العالمين، ونقوي علاقتهم بالقرآن كمنهج، ونقوي علاقتهم في السنة كمنهج، وإلا إن دخلوا في الثلاث دوائر راح يذوبون، لأن الهجمة كبيرة جدا. وإحنا كمسلمين اليوم إضعاف في التقنية، وإضعاف في الفكر، وإضعاف في السلوك، وبالتالي لما يكون القوي يصير هو اللي يحكم العالم. في قاعدة تدرس في الفلسفة وعلم المنطق يقول لك منطق القوي قوي ومنطق الضعيف ضعيف. يعني الإنسان الضعيف حتى لو كان على صواب ولا معاه الحق يبين ضعيف لأنه ضعيف، والقوي حتى لو كان على باطل يبين قوي لأنه قوي. هذه قاعدة منطقية تدرس في علم المنطق.